معلش يا جماعة، النت فصل مني. أتمنى يكون كده في صوت وصورة أوضح. أكمل لكم الكلام. لكنهم تجاسروا على هذا الفحص، ولم تكن عقولهم نقية في الأشكال الوجعية والصور الشهوانية والأمور الحسية، فاخترقوا أكاذيبا بدلا من أن يذعنوا للحق والأمر المؤسف بنوع خاص هو قبول قلوبهم ونفوسهم لهذه الأكاذيب، وتمسكوا بها جدا على أنها الحق الحقيقي. وهكذا أسلمهم الله إلى ذهن مرفوض ليفعلوا ما لا يليق في رمية 1 وآية 28. كيفية الهروب من الخيال الشيطاني. دلوقتي هو هيتكلم عن كيفية الهروب من الخيال الشيطاني. إن كنت عزيزي القارئ تريد أن تبحث عن مهرب من شباك وفخاخ شيطان الخيالات، وإن كنت عزيزي القارئ تتوق للاتحاد مع الله وتريد أن تنال نور الحق الإلهي، وإن كنت تريد أن تتحرر من الأخطاء فعلا وتطرح الأوجاع بسهولة، فعليك أن تدخل بشجاعة في حرب مع خيالك، وقاتل بكل قوتك كي تنتشل عقلك من سائر الأمور الخبيثة وتذكار المحسوسات سواء كانت جيدة أم رديئة، لأن كل هذه الأشياء تعتم نور عقلك وتشوش نقاوته وتجعله كثيفا حتى في الأمور اللامادية، وترجع العقل إلى أوجاعه عمليا. لا يوجد أي وجع نفسيا كان أم جسديا يقدر أن يقترب إلى الذهن إلا عن طريق تجسم المحسوسات المناظرة. لذلك حاول أن تحفظ عقلك نقيا من كل أشكال والصور والألوان بالوضع الذي خلقه الله عليه. ترجع عقلك إلى ذاته وأن تحصر إياه في مكان قلبك الضيق وفي الإنسان الداخلي كله. تتدرب على دي تالت حاجة بيقولها، تتدرب على الملكوت في الداخل سواء بالصلاة الخفية داعيا يا رب يسوع المسيح ابن الله ارحمني أنا الخاطئ، أو فاحصا نفسك بكل انتباه وتأمل في الله قبل كل شيء واسترح فيه. تعي إنه عندما يريد الثعبان أن يخلع جلده القديم يحشر نفسه في مكان ضيق، كما يخبرنا الطبيعيون من العلماء. هكذا العقل أيضا عندما يسجن في ممر القلب الضيق مع الصلاة العقلية التي من القلب، يخلع عنه ثوب التخيل للحسيات الرديئة ويتخلص من الانطباعات المحسوسات ويصير نقيا ذا بهاء مؤهلا للاتحاد مع الله. تعلم جيدا أن قناة المياه الضيقة يزداد فيها التيار اندفاعا وارتفاعا. هكذا كلما انضغط العقل بالتدريب الخفية في القلب وانتبه إلى ذاته يقوى ويرتفع إلى أعلاه. تعلم أن أشعة الشمس المشتتة في الهواء والغير متحدة مع بعض أقل نورا ودفئا مما لو تجمعت بواسطة عدسات معينة إلى نقطة واحدة، حيث يكون في هذه الحالة الأخيرة النور باهرا والحرارة محرقة. هكذا أيضا عندما يتجمع العقل إلى ذاته في مركز القلب يضيء ويلتهب بالممارسات الخفية ولا يبقى فيه ظلمة الأوجاع، حيث يحرق سائر التصورات المادية ويهلك الحركات الوجعية. هكذا نرى كيف نقوم الخيال ونجعله خيالا روحانيا. وكما يقول القديس باسيليوس الكبير، كل إنسان أثناء حياته بالجسد يشبه الرسام الذي يرسم صورة في مكان خفي
وعندما تتم صورته يخرجها الرسام إلى الخارج. يخرجها الرسام إلى الخارج. تمام. ويعرضها أمام الجميع، فيمتدح إن كان قد اختار موضوعا جيدا ورسمه بإتقان، أو يذم إن كان الموضوع الذي اختاره رديئا، أو إن كان قد رسم برداءه. هكذا كل إنسان بعد الموت يخرج إلى دينونة الله، فيمتدح ويكرم من الله والملائكة والقديسين إن كان قد زين عقله وخياله بالصور الروحانية والمثالات الإلهية والأفكار الباهية، أو يدان بخزى إن كان يعكس هذا، أي ملء عقله يصور الأوجاع الدنسة الدنيئة. وكذلك القديس أغريغوريوس أبدى الدهشة من الطريقة التي تؤثر بالمحسوسات في النفس بواسطة الخيال، لأنها أما أن تجلب نورا على العقل وتقوده إلى حياة النعيم الأبدي، أو تجلب ظلمة العقل تقوده إلى الجحيم. عزيزي القارئ المحبوب في الرب، جملة القول: تيقظ باستمرار وفوق كل شيء، راقب خيالك وذاكرتك حتى يكون خيالا روحانيا. قلبا نقيا اخلقه فيه يا الله، روحا مستقيما جدده في أحشائي، لا تطرحني من قدام وجهك، وروحك القدوس لا تنزعه مني. مزمور 51 من أول آية 10 و11. رابعا هنتكلم في الخيال العملي. اتكلمنا في الخيال الشيطاني، هنتكلم في الخيال العملي. الخيال العملي هو واحد من خيالات أحلام اليقظة الموجهة لصالح صاحبها ولصالح المجتمع بأسره، فهو وليد فكرة تطرأ على بال صاحبها، ثم يتخيل مقومات نجاح هذه الفكرة، ثم تكتمل الفكرة جيدا وتخرج إلى حيز الوجود وتصبح علما ملموسا ومحسوسا يحوز إعجاب الجميع. وقد يكون مشروعا جيدا وناجحا يدر على صاحبه مكسبا ماديا واجتماعيا ويفيد المجتمع بأسره، وربما يستحوذ على أيدي عاملة ويساهم في القضاء على البطالة. وبذلك يصبح الخيال العملي هنا مفيدا وناجحا، ويصبح بركة من الرب وهبها للإنسان، لا ليشفي فيه بل يبدع به. ولعل أكثر الناس تمتعا بهذا الخيال الخصيب هم فئة الشباب، ولا سيما سن المراهقة الموجهة، ولذا ينبغي الاستفادة بما يدور في أذهانهم من تخيل وتحقيق ما يمكن تحقيقه من خلال تخيلاتهم التي تمجد الله. ومن أمثلة بركة الخيال العملي نذكر على سبيل المثال لا الحصر: أولا، الكاتب المؤلف يعيش أحداث قصته أو مقالته أو قصيدته، إذ كان شاعرا فيضع فصولها وينسج بخياله أحداثها وحوارها وما تحويه من مفاجآت ونهاية ودور كل فرد في القصة، ويلعب هو بخياله دور شخصيات روايته، مفرغا هذا الخيال وما خزنه من أفكار جيدة في صور كلمات حية على الورق. وعلى هذا النمط يضع كاتب المقال وواضع الأبحاث، وبهذا الخيال ظهرت الشخصيات الروائية الناجحة والعالمية الشهيرة في مجال الأدب والقصص والشعر والتأليف. بهذا الشكل يستفيد الكاتب من تخيله ويفيد المجتمع بخياله الحافل بالمبادئ السامية والزاخر بالقيم الإنسانية والفضائل الروحية، فتسمو بمشاعر وأحاسيس الناس وتعلو بهم فوق مستوى العالم. رقم 2، الفنان التشكيلي الذي يتخيل التكوين الفني متكاملا بكل أبعاده، وذلك في ذهنه أولا، ثم يترجم هذا التخيل إلى واقع ملموس معبرا ومتمثلا في لوحة فنية بديعة وآية في الجمال
أو تمثال رائع يحمل قيما جمالية، وهكذا في كل فروع الفنون المختلفة متنوعة. يمد الخيال الإنسان بالانطلاق إلى العمل وصولا إلى إبداع فني خالد، والمتاحف العالمية خير شاهد على ذلك. 3. المهندس، وهو من أكثر الشخصيات التي تعتمد أولا وقبل كل شيء على التصور والخيال، وهو من أكثر الناس اعتمادا على ذلك، فيبدأ برسم تخطيطي على الورق ويضيف إليه من خياله ما يجده مناسبا، ويحذف منه ما يراه غير مناسب، حتى ينتهي إلى أحسن صورة تخطيطية سليمة، ويصل إلى ما يسميه سكتش، أي رسم مبسط ومصغر يتخذ منه نقطة بداية لعمله الكبير، ويرتكز عليه في عملية التشيد التي يريدها، وبذلك يخرج إلى حيز التطبيق العملي، وتتحول الخطوط على الورق إلى بناء شامخ. وشهود ذلك البيت الذي تسكنه، والكنيسة التي تصلي فيها، ودار التعليم التي تخرجت منها، وكذا المصانع والمنشآت والمتاجر وهي جميعا نتاج خيال قصير مبدع قد تحول إلى واقع ملموس. هكذا نجد أمثلة كثيرة في كافة المجالات التي تخرج لنا نماذج رائعة وحية في كافة التخصصات، والتي تنبئ على خيال عملي رائع لشخصيات أثروا العالم من انطلاق خيالهم بالمدنية والتقدم التكنولوجي. ويعتبر مثل هذا الخيال العملي نعمة وبركة من الله لأصحابه، حيث يقوي إيمانهم ويسقيهم جرعات أغزر من ينبوع الخلاص، فيتدفق خيالهم المبارك باختيارات ثمينة وغنية، لأن التضحية في العمل لأجل الغير يملأ القائم بها سلاما وسعادة وترفع الأماني وتطهرها، ولا تترك مجالا للتراخي والإهمال، لأنه من شأن الفضائل المسيحية أن تنمي قوة ممارسها وتمنحه خيالا مباركا، ويصير له وبصيرة ثاقبة، وإيمانا وطيدا متزايدا، وقدرة مقتدرة في الصلاة في الروح القدس، يعزف على أوتار النفس فيخرج منها نغمة بتجاوب مع النغمة الالهية، فيخرج خيالا صالحا يمد الإنسان بالتفوق العملي لخير نفسه ولنفع المجتمع. وأولئك الذين يقفون حياتهم على السعي إلى نفع الآخرين إنما هم في الواقع يعملون على خلاص أنفسهم. وبهذا يستطيع أفقر إنسان وأحقر مخلوق أن يكون بركة للآخرين بخياله العملي، وقد لا يشعر بأنه يأتي عملا يذكر في هذه الحياة، ومع ذلك فإنه بتأثيره الخفي يحدث نتائج بعيدة المدى، إذ تتبارك بسبب حياته وقدوته جموع غفيرة من الناس، وربما يظل غير الشاعر بمثل هذه التأثير في حياة الآخرين حتى ذلك اليوم الذي يكافئ من الله. فأمثال هذا لا يشغلون أنفسهم بمدى النجاح الذي يمكن أن يصيبوه، وإنما هم يسيرون في الحياة قدما مؤديين عملهم في هدوء وأمانة بحسب الدعوة التي دعوا إليها. فهؤلاء لن يضيعوا حياتهم سدى، بل هم سيظلون في نمو مطرد حتى يصبحوا مشابهين لصورة السيد المسيح ومثله. وإذ هم عاملون مع الله في هذه الحياة فهم بذلك إنما يهيئون أنفسهم للعمل الأسمى والفرح الخالص المعدين لهم في الحياة الأبدية. 5. مناجاة لليقظة من أحلام اليقظة. مناجاة لليقظة من أحلام اليقظة. شقاء النفس التي لا تسكنها يا رب، تسكنها الشياطين وتتملكها الأهواء الدنيئة والشهوات. النفس التي لا تسكنها يا رب تتطبع فيها صور الرجاسات على شكل دبابات وحيوان نجس مرسومة في داخلها.
النفس التي تخلو من نعمتك يا رب تهجرها وتتركها وتسلمها إلى هواءها لتفعل ما لا يرضيك. دي موجودة في رمية 1:26. فما أشقاك أتعسك أيتها النفس الخالية من الله، لا يكون فيك فرح الروح ولا تملكين سلاما إلى الأبد. فما أشقاك وأتعسك أيتها النفس الخالية من الله، تصيرين كأورشليم حتى تركها الرب. لوقا 21 من أول آية 5-7. فما أشقاك وأتعسك أيتها النفس التي لا تقودها يا رب، فإنها في بحر الخطيئة، الأجاج تلاطمها أمواج الشهوات. فما أشقاك وأتعسك أيتها النفس التي لا تتعهدها يا رب بالاعتناء، لكي نجني منها ثمر الروح الصالحة. فما أشقاك أتعسك أيتها النفس التي لا تسكنها يا رب، فإنها تكون مقرا موحشا مملوءا دنسا ومأوى للفساد ومبعثا للإثم. إن البيت الذي لا تسكنه يا رب يمتلئ قذارة ودنسا ويؤول إلى الخراب. إن الأرض التي لا تعني بها يا رب تعلوها الأشواك ومآلها البوار. إن السفينة التي لا تكون أنت ربانها يا رب تلاطمها الأمواج وتحطمها الزوابع. تعال أيها الرب يسوع مثل كرام صالح لتفلح نفسي الشقية، وانزع مني حس الخطيئة. تعال أيها الرب يسوع مثل كرام محب، واحرق بنار روحك القدوس شوك الاسم. تعال أيها الرب يسوع مثل كرام شكوك، واقتلع بأداحة دمك من الزواني. تعال أيها الرب يسوع مثل كرام حاني، ونقي برفشك المقدس التبن. تعال أيها الرب يسوع مثل كرام ودود، وادخل الحنطة إلى أهرائك الممجد ومخزنك السعيد. تعال أيها الرب يسوع مثل كرام راحوس، وأغرس في بستان نفسي أجمل الأزهار الشهية وأسمى الفضائل الروحية، فتثمر لي الأثمار الصالحة. ربي إن الابتعاد عنك يملأني ظلاما ويبعدني عن نعمتك. ربي إن الابتعاد عنك يملأني ظلاما، يحجب عني رؤيتك. في أفسس إصحاح 5 من أول 11 آية 11 لغاية 14. ربي إن الابتعاد عنك ظلام كالذي ضربت به مصر، فلم يقدر إنسان أن يرى صاحبه. ربي إن عيوني وآذاني الداخلية متى استنارت بنورك، رأيت بحواسي الداخلية نورك الإلهي. ربي إن عيوني وآذاني الداخلية متى استنارت بنورك، سمعت كلامك العذب في غير دوي ولا ضجيج. ربي إن عيوني وآذاني الداخلية متى استنارت بنورك، تلذذت بك مع سكون الروح والركون إليك. ربي إن عيوني وآذاني الداخلية متى استنارت بنورك، يعزيني صوتك الحلو تعزيات شافية، لا تخطر لأحد على بال. الخلوة الروحية. ربي علمني الاختلاء الروحي والانفراد الباطني، فهو مرشدي إلى الفضيلة وينير نفسي. ربي علمني الاختلاء الروحي، فهو يرقى بعقلي ويظهر لي حقيقة نفسي. ربي علمني الاختلاء الروحي، فهو يوقفني على خداع العالم وغروره، وانقاد إلى انسحاق القلب وخشوعه. ربي علمني الاختلاء الروحي، فهو مدرسة للفضيلة والتعليم السماوية، وسلم نوراني سريع الاتصال بك. ما أجمل الاختلاء بك يا ربي، بعيدا عن غوغاء العالم وضجيجه. إن صوت الطبول والأبواق تحول دون التمتع بأنغام القيثارة الشجية ذات الصوت البديع. ما أجمل الاختلاء بك يا رب في برية بعيدة، حيث السكون والهدوء.
إنني يستحيل أن أسمع صوتك وأنا محاط بضجة العالم ومشتت العقل ومخدوع الحواس. ما أجمل الاختلاء بك يا رب بعيدا هناك على ربوة عالية حتى أنفرد بك وتخاطبني في الداخل وتنفذ إلي بصوتك العذب فتدخل قلبي ويفتتن بك لبي ويشغف بك فؤادي حبا. ما أجمل الاختلاء بك يا رب بعيدا هناك على جبل من جبالك المقدسة حتى أتعلم في مدرستك السامية حسن التأمل وجمال الصلاة وأشعر بسلوانك وتعزياتك التي لا يعرفها العالم. ما أجمل الاختلاء بك يا رب بعيدا هناك على التلال حتى تراجع نفسي أعمالها وتتذكر إيمانها وتجد سلاما. فما أبهى ذلك الضياء الذي يشرق على عقلي. ما أجمل الاختلاء بك يا رب بعيدا في الفياف كفار حتى أحصل على أرفع وأسمى لهيب سماوي يشعل قلبي ويملك لبي بين الكهوف وحتى أشعر بفرح التعزيات التي لا يعرفها إلا من ذاق حلاوتها. ربي كف أذن نظري عن العالم ووجود قلبي عن حب العالم ووجه كل عواطفي نحوك. ربي اشغلني بحبك ومناجاتك باستمرار لأرى سلامك مقبلا إلي. ربي علمني أن أختلي بك لأنه في البرية اختلى بك إلي وانفرد موسى على الجبل حتى استلم شريعتك الإلهية في جبل سيناء. ويوحنا المعمدان كان معك في البرية وحتى أنت يا مخلصي كنت منفردا في البراري والجبال تصلي هناك. ربي حين أختلي بنفسي وأشعر بعذوبتك الإلهية أستنير بغاميض نورك الإلهي حينئذ أرى لذات العالم مرارة في حرقي والسعادة الأرضية أضغاث أحلام. ربي حين أختلي بنفسي معك أشعر بالخريطة كلها شيئا تافها من أحلام اليقظة إذ وزنت بمجدك الذي لا يوصف. ربي إن دقيق العالم والاهتمام به يكونان على قلبي غيوما كثيفة تمنع إشراقاتك الإلهية وتحجب عني ذلك النور المتألق منك. أما الزهد الممتلئ بالنعمة فيجلب لنفسي نورا متألقا فأرى مجدك الباهر. فطوبى لتلك الأعين التي تغض الحاضر عن العالم لتشاهد وتتمتع بنورك الإلهي المشرق في قلوب قديسيك. متى 5:8. علمني كيف أحبك الذي عنده وصاياك ويحفظها يا رب فهو الذي يحبك والذي يحبك يحبه أبوك وتحبه وتظهر له ذاتك في يوحنا 14 آية 21. أظهرت لنا علامات محبتك يا صانع الإحسان معنا كل يوم. إذ كلما شاءت مسرتك أن أنعمت يا مخلص المؤمنين مرحبا بك في قلبي. ليتنا نبادلك حبك الشديد بحب يليق بما تقدم لنا من إخلاص كأب. سيدي أيها القدوس الطاهر القوي أرجوك أن تعلمني كيف أحبك كما ينبغي. دربني على حفظ وصاياك لأحيا بها كما يليق بعبد ظل فهديته وبابن مات بعصيانه فأقمته. علمني أرجوك انتشلني من جهلي بجملتي لكي تحبني ويحبني الآب ويظهر لي ذاته لأني لا أراك بالعين ولكني أحبك بالقلب. ارحمني وثبت كل وصاياك في ذهني وقدرني أن أعمل بها وأعتني ليكمل فرحي بك وأرنم مبتهجا لك.
انعم علي بأن أحبك من كل قلبي، قدرني أن أشبع بالحب الذي منك، وأخضع كل فكر مني لسلطان حبك، لكي أكرس لك كل عمري، وأدفع في سبيلك يا إلهي كل قوتي وكل جهدي. علمني يا يسوع أن أتمم أول كل الوصايا في مرقس 12:29، فيصير قلبي مطمئنا وأسلك في شجاعة عظمى كأمرك، لتتشدد ولا تتشجع قلوبكم يا جميع المنتظرين الرب. مزمور 31 آية 24. حينئذ أجد الراحة لنفسي، ويملأ السلام كل عقلي، فتهدأ أفكاري، وبذلك تتجدد قوتي كل وقت. وأصرخ مع داود قائلا: طوبى للناس عزهم بك، طرق بيتك في قلوبهم، ويذهبون من قوة إلى قوة، وأحمدك باستقامة قلب عند تعلمي أحكام عدلك. مزمور 119 آية 7. هندخل في الفصل الرابع. حلم الإنسان في أعماق قلبه. إن كان الحلم هو ما يعكسه العقل الباطن على مرآة الواقع، فإن العقل الباطن وما يدور بداخله والرغبات المكبوتة في الأعماق، بحيث إن عمق الإنسان يتحدد بما يكمن في القلب، حيث إن القلب هو المخدع الذي يتحدد منه مدى نقاء الداخل. لذلك فإن بحلم الإنسان يتحدد ما يدل عليه حالة الإنسان. فإن كان العالم يغويك والشهوات تخدعك، فلا شك أن القلب يسكنه أشياء أخرى غير الرب يسوع، يفتتن بحبها ويتعلق بأباطيلها، لأن العالم يخاطبك بالرقة ويكلمك بالملاينة والملاطفة، ويناديك بالحب ويغريك بالخداع، فتختزن في أعماق قلبك كل ما هو كاذب وغاش مغرور، فينعكس ذلك على أحلامك، فتصحو لترى الحياة زهرة نضرة، حتى إن أقدمت بيدك لتقطفها لا تجد سوى الشوك. فأعماق القلب ذاته ما هو إلا مكمنا وقبرا يختبئ فيه الشيطان عندما تسلمه قيادته، فيصنع فيه طرقا ومسالكا، وتثير فيها قواته، وتدخل إلى عقلك وأفكارك، فيصبح الإنسان في هذه الحالة جحيما ومدفنا وقبرا، وتصبح ميتا من جهة الله. وفي أعماق القلب يصنع الشيطان فضة زائفة مرفوضة، ويزرع داخل النفس بذور المرارة، يخمرها بالخميرة العتيقة، فينبع فيها ينبوع الوحل والقذارة. وهنا نجد أن الرب قريب ويأتي إلى النفوس التي تطلبه، ويدخل إلى عمق صميم القلب، وهناك يصدر أمره للموت قائلا: اخرج النفوس المحبوسة التي تطلبني، التي تحتجزها أنت بالقوة. وهكذا يكسر الرب الحجارة الثقيلة الموضوعة على النفس، ويفتح القبور، ويقيم الإنسان الذي كان مائتا بالحقيقة، ويطلق النفس المحبوسة من السجن المظلم. إن كانت الأمور الباطلة تولد الأحلام المفزعة وإغراءات العالم والشيطان، كلها ألوان من الكذب، وأحلامه سراب زائل، وطريقه يؤدي إلى الهلاك. فلماذا لا نسلم قيادة القلب إلى الرب، فتتحول أحلامنا إلى وسائل مخاطبة بيننا وبين الله، كما فعل مع القديسين والأنبياء؟ فكم يحدثنا الكتاب المقدس عن كثير من الأحلام التي خاطب بها الله أنبياءه وقديسيه. ففيه أحلام توجيهية نبوية، وأحلام لتحذير الإنسان من الوقوع في الخطية. تكوين 20:8 و9.
وأحلام تبشر بالخير وبالدخول إلى حياة في مجد الله. تكوين 37 من 7 ل9، 37 5 و7 ل9. وأحلام يعلن بها الله فرض الأخيار عن الأشرار. تكوين 40 آية 16 و17. وهكذا كثير من الأحلام سوف نتحدث عنها بالتفصيل على الصفحات التالية، ولكن هذا الأسلوب الخطاب المقدس للرب في الأحلام مع البشر لا يحدث لأي إنسان إلا إذا أسلم قيادته في يد الرب وجعل الرب مالكا على حياته ويسكن في أعماق قلبه، فتكون أحلام الإنسان في أعماق قلبه. فافتح مخدع قلبك ليدخل يسوع فتجد معه الراحة الكاملة، لأنه باطل كل شيء بدونه. إنك لا تجد من يخفف عنك أثقال الحياة سواء تجد السعادة وعنده الحياة الأبدية وسلامة الضمير. فإن كنت حزينا فيسكب عليك من دين الفرح والابتهاج ويمسح كل دمعة من عينيك، أو جائعا فيشبعك من خبراته، أو عريانا فيكسوك ثوب بر لا يبلي ولا يتدنس ويحول كل مرارة إلى سعادة. فهو لنا نعم الرفيق والصديق الودود لا يتغير ولا يفنى إلى الأبد. فإن كنت تخشى الموت يسير معك في الطريق ويجعل لك ذلك اليوم فجرا للحياة الأبدية فتتلذذ به. لا تغمرك اللجج ولا تفتح عليه الهاوية فاها. لا تضرك الشمس بالنهار ولا القمر بالليل. إذا فلست لنفسك وإنما أنت لله الذي أبدعك وصورك كما أنت، وكل ما عندك وما فيك ولديك إنما هو من الله. فمن العدل أن نحيا مجده. إن من خلقك يريدك والذي صنعك يطلب قلبك. إنكم لستم لأنفسكم لأنكم قد اشتريتم بثمن، فمجدوا الله في أجسادكم وفي أرواحكم التي هي الله. وكورنثوس الأولى إصحاح 16 أو الآية 19 و20. فالرب لا يريد منك سوى قلبك، ومهما أعطيته عدا ذاتك لا يقبله ولا يرضى به، وهو غني عن عطاياك، ولكنه يريدك أنت بذاتك فسلمه وحدة قلبك، فأنت خليقته. فإذا أعطيته ذاتك فلست بالمتفضل أو المنعم عليه بشيء، فكل شيء له. وإن سلمته قلبك فقد سلمت كل شيء عندك. رغائبك، ميولك، عقلك، فكرك، إرادتك، حواسك، وكل شيء تشعر به أو تحسه في ذاتك، فتتحول إلى كتلة مرتبة بالروحانيات وتكسر الحاجز المرئي لتدخل في عالم الغير منظور، ولا يكون هناك فاصل بينك وبين النعمة الإلهية، فتتحول أحلامك الأرضية إلى أحلام أبدية، لأنه ستصبح أفكارك عنده فلا تبقى لنفسك شيئا، وتصبح ذاكرتك وخيالك وعقلك الباطن خزائن كلمة الله، والعقل والفكر والضمير والمخيلة والوجدان والقوة الحاكمة فينا كلها مكرسة لله مسخرة لمجده الأقدس. فإذ قد تبررنا بالإيمان لنا سلام مع الله. رمية إصحاح 5 آية 1. فتعال عزيزي القارئ نتأمل سويا في مدى ارتباط أحلامنا بأعماقنا لإفادتنا من أحلامنا إن كانت دواخلنا نقية مرتبطة ارتباطا مقدسا مع الرب يسوع. 1. الحلم دليل كنزك. يقول القديس سيئوفان الناسك إن قلب الإنسان هو الروح الداخلي، ففيه توجد اليقظة والضمير وفكر الله واتكال الإنسان الكامل على الله وكل الكنوز الأبدية التي للحياة الروحية. ولكن أين يوجد القلب؟
حيث يوجد الحزن والفرح وكل أحاسيس والانفعالات يوجد القلب. قف في القلب بكل انتباه ولنقف في القلب بإحساس وجود الله فيه. ولكن كيف يوجد الله في القلب؟ لا تفحص ذلك، ولكن اطلب وتوسل إلى الله أن يمنحك في الوقت المناسب أن يسكب حبه فيك بالنعمة التي يعطيها لك. فإن كان الإنسان من الذين يطلبون ويسعون إلى الله قد وجدوا الكنز السماوي، أي حصلوا على كنز الروح الذي هو الرب نفسه مضيئا في قلوبهم، فإنهم يتممون كل بر الفضاء وكل غنى الثراء الذي أوصى به الرب، وذلك من كنز المسيح الذي فيهم. حيث يكون كنزك هناك يكون قلبك. لوقا 12:34، متى 6:21. وبواسطة ذلك الكنز يتممون كل فضائل البر، معتمدين على مجموع الغنى الروحي الكثير المتجمع في داخلهم، ويعملون بسهولة كل وصايا الرب بواسطة غنى النعمة غير المنظور الذي فيهم. يقول الرسول لنا الكنز في أوان خزفية، كورنثوس 2:4، كورنثوس الثانية 4:7، أي الكنز الذي أعطى لهم في هذه الحياة ليتملكوه في داخل نفوسهم، الذي صار لنا حكمة من الله وبرا وقداسة وفداء. كورنثوس الأولى 1:30. أما نحن بطبيعتنا التي فطرنا عليها وورثناها من أبينا آدم، ولا نجد في أنفسنا سوى الفساد العميق والطبيعة النازعة إلى الشر، ولا تزال جرثومة الإثم عالقة بقلوبنا، ولا نستطيع أن نستشعر النعمة ونتحد بالله، لأن كنوزنا ليست في الرب، وبالتالي أحلامنا هذه تنبع من بحور الشقاء التي نبحر فيها. ولا يمكن أن تكون أحلامنا روحانية إلا إذا جانبنا تصرفاتنا في الإنسان العتيق ورفضناها، واستنارت بصائرنا في الداخل، وتحولنا تماما عن شكلنا الحاضر. 1. أين كنزك؟ هل كنزك يكمن في كل تعلق دنيوي؟ ما أتعس الساعة التي فيها يتعلق قلبك بالعالم، وما أشد نكدها وكدرها. تشعر بشكل وتعب وتحس بهم وقلق كثير، لأن طريق العالم ضيق على رحبه، لا يشبع لك رغبة ولا يكف لك شهوة. فلماذا تترك يسوع كنز قلبك وحلمك الشافي؟ هل كنزك يكمن في التعليق بسعادة الحياة؟ إنها لأوهام وأباطيل تدعوك إلى محبة العالم، فتجعل الحياة شقاء لا يفارقك فيها التعب والألم، ولا يزول عنك الهم والقلق. ابحث وفتش، هل تجد شيئا يستحق أن تتعلق بآدابه وتتمسك بأسبابه؟ فلماذا تضع قلبك على أموال العالم؟ فقد يفسدها الصدأ وينخرها السوس ويسرقها اللصوص، لأنه ليس في استطاعة مادة حقيرة إشباع نفس خالدة مخلوقة على صورة الله. فلماذا تترك يسوع كنز قلبك وحلمك الشافي؟ هل كنزك يكمن في التعلق بالشهوات الدنيئة؟ إنما شهوات باطلة ونزعات دنيئة، وبشر لا يروي من يشرب منه، بئر لا يروي من يشرب منه، وماء العالم وشهواته إلا قصبة خضراء تسر الناظر بجمال ظاهرها، وتبهج العين بنضارتها ورونقها، حتى إذا كسرتها وجدتها فارغة جوفاء. فافتح عينيك اللتين أغمضتهما الخطية، وغض الحاضر عن غرور الحياة. اعتبر كل شيء باطلا فإنه لا شيء. لماذا تترك يسوع كنز قلبك وحلمك الشافي؟
هل كنزك يكمن في عدم سماع صوت الرب بالشقاء وتعاسة من يقاوم الحق؟ يا لشقاء وتعاسة من يقاوم الحق ويغلق باب قلبه عن دخول النور فيه، سيمكث في الظلام إلى الأبد ويستقر عليه غضب الله، سيحس بشدة وضيق في نفسه وسيكون كالبحر المضطرب الذي لا يهدأ. أشعياء 66:43. فلماذا تترك يسوع كنز قلبك وحلمك الشافي؟ هل كنزك يكمن في طلب السلام من العالم؟ وما أقل الذين ينالونه كثيرون تعبوا وجدوا ولم يظفروا بشيء من لأنهم يطلبونه من غير طريقه ويأتونه من غير أبوابه، ولا يزال العالم يخدع كثيرين موهما إياهم بأنه مصدر السلام والراحة كأنبياء إسرائيل الذين كانوا يتنبؤون لأورشليم ويرون لها رؤى السلام ولا سلام. حسقيال 1:16. فلماذا تترك يسوع كنز قلبك وحلمك الشافي؟ هل كنزك يكمن في تسليم ذاتك لغير الله؟ من شأن المحب الحقيقي أن يقبل ما يريده المحبوب ويكره ما لا يريده، وهذا هو المثل الأعلى في الحب. فلا يمكنك أن تبلغ الغاية في محبة الله إلا إذا طابقت إرادته، وليس شيء أحسن ولا أكمل من إرادة الله. فكلما اتحدت إرادتك بإرادته صارت إرادتك أكمل وأفضل، فاتبع إرادته وسلمه ذاتك تتقدس حياتك حتى يمدحك الرب كما مدح داود. أعمال 13:22. فلماذا تترك يسوع كنز قلبك وحلمك الشافي؟ هل كنزك يكمن في نفسك الخالية من الله؟ ويل للنفس التي لا يتعهدها المسيح باعتناء لكي يجني منها ثمار الروح الصالحة، والويل للنفس التي ليس المسيح ربها ساكنا فيها، فإنها تكون حينئذ مقرا موحشا مملوءا دنسا ومأوى للفساد ومبعثا للإثم. فاستيقظ أيها النائم وقم من الأموات فيضيء لك المسيح. أفسس 5:11-14. فلماذا تترك يسوع كنز قلبك وحلمك الشافي؟ هل كنزك بعيدا عن مخافة الرب؟ ألا تعلم أن مخافة الرب تثبت العقل وتصون النفس؟ خشية الرب تجعل كل تصرف الإنسان حسنا وتدبر كل أحواله بحكمة، لأن رأس الحكمة مخافة الرب، وهي تبيد كل شر وتستأصل كل ألم وتبيد كل شهوة رديئة وتملأ النفس فرحا وتهدي إلى طريق السلام. في مخافة الرب ثقة شديدة ويكون لبنيه ملجأ. مخافة الرب ينبوع حياة للحيدان عن أشراك الموت. ألف ميم 14:26-27. فلماذا تترك يسوع كنز قلبك وحلمك الشافي؟ هل كنزك يكمن في عدم استطاعتك قهر ذاتك؟ إذا كانت نفسك شهوانية وجانحة إلى اللذات الأرضية دفعت أميالك إلى المعاصي، وهيهات أن تشبع من خرنوب الشر. إذا كانت نفسك روحية مائلة إلى الروحيات فلن تجد راحتك إلا في التردد على الله والمفاوضة معه. إن لم يكن قلبك صافيا كالماء لا تنطبع في صورة الله، فطهر نفسك من اللذات الحسية وابعد عن الأمور الأرضية الحقيرة ليكشف لها الله، فتفهم أسراره الغامضة وتعاين الرب، لأنه طوبى فيها الأبكار لأنهم يعينون الله. متى 5:8. فلماذا تترك يسوع كنز قلبك وحلمك الشافي؟
هل كنزك ما زال بعيدا عن الجهاد الروحي؟ ألا تعلم أن حياة الإنسان كلها حروب روحية وجهادات نفسية لا تكف ولا تنتهي؟ فإن الجسد لا يزال حيا، وإبليس لن يبرح مشهرا الحرب على النفس ولا تبلغ الراحة وتبطل هذه الحروب إلا عندما نهتف بصوت الفرح والنصر: أين شوكتك يا موت؟ أين غلبتك يا هوية؟ كورنثوس واحد 15. كورنثوس الأولى 15:54. فلماذا تترك يسوع كنز قلبك وحلمك الشافي؟ هل كنزك ما زال هناك مع مملكة الشيطان؟ إنه من السهل أن نتخيل الشرير وقد جمع أتباعه من الرؤساء والسلاطين وولاة العالم على ظلمة هذا الدهر وأجناد الشر الروحية في السماويات. أفسس 6:12. وقد أخذ يعطيهم تعليماته لكي يقتنص لمملكته شياطينا جدد من بني البشر. فلماذا تترك يسوع كنز قلبك وحلمك الشافي؟ كنوز لأحلامنا. يقول القديس مكاريوس إن نعمة الله تنعش في القلب قانون الروح، ولذلك نحن لا نضع ثقتنا فقط في الكتاب المقدس المكتوب، ولكن أيضا في النعمة الإلهية المكتوبة في ألواح قلوبنا، لا في ألواح حجرية بل في ألواح قلب لحمية. كورنثوس الثانية 3:3. وهذا هو قانون الروح وكنوز الأسرار السمائية، لأن القلب يقود ويسود على كل أعضاء الجسد، وحينما تنسكب النعمة على القلب فإنها تسيطر على كل الأعضاء والأفكار، لأنه في القلب يسكن الفكر وأيضا كل أفكار النفس وكل رجاء، وهكذا تخترق النعمة كل أعضاء الجسد. الذي وجد مثلك في داخله كنز الروح السماوي، فإنه يتمم به كل بر الوصية وكل تتميم الفضائل بنقاوة وبلا لوم بل بسهولة وبدون تغصب. لذلك فلنتضرع إلى الله ونسأله ونطلب منه بشعور الاحتياج أن ينعم علينا بكنز روحه لكيما نستطيع أن نسلك في وصاياه كلها بطهارة وبلا لوم، ونتمم كل بر الروح بنقاوة وكمال بواسطة الكنز السماوي الذي هو المسيح. فليحسب كل واحد منا نفسه ليطلب من الرب أن يحسب أعلى أن ينال وأن يجد الكنز السماوي، لكيما يستطيع بتهيؤ وبدون صعوبة أن يعمل كل وصايا الرب بنقاوة وبلا لوم، تلك الوصايا التي لم ننجح قبل ذلك في أن نعملها مهما غضبنا أنفسنا، لأنه لا يمكننا أن نقتني الكنوز السماوية بدون أن نحصل على كنز وغنى الروح، لأن النفس التي وجدت الرب الذي هو الكنز الحقيقي فإنها بواسطة طلب الروح وبالإيمان والثقة وبصبر كثير تثمر ثمار الروح بسهولة. يقول القديس يوحنا كاسيان: نحن نخضع لتأثيرات القلب العميقة، ولذلك نحن نصل إلى معاني الكتاب المقدس ليس بقراءة النصوص ولكن بممارسة ما فيها. ولذلك فإن عقلنا سوف يصل إلى الصلاة غير الفاسدة، حيث لا ينطق بأي كلمة ولكن بعمل القلب المرتاب الذي ينتج من نشوة القلب عن طريق فطنة الروح التي لا يمكن تعليلها، وعندئذ يعاني العقل من النعمة بدون أي مساعدة من الحواس أو أي شيء مادي ملموس. عندئذ يصرخ الإنسان وينسحق لله بأنات لا ينطق بها. يقول الأب هاسكيوس: كما أنه يستحيل أن تجتمع النار والماء معا، هكذا هو مستحيل على الخطية أن تدخل القلب ما لم تقرع على الباب أولا خلال الخيالات الشريرة التي يزرعها عدو الخير. فالشيطان يأتي ثانيا باقتراحه، ثم يأتي الارتباط بين أفكارنا وأفكار الشيطان، ثم يأتي ثالثا
الاندماج حينما تتصالح أفكارنا مع أفكار الشيطان لتفعل ما يريده. ثم يأتي رابعا العقل المتطور الذي هو الخطية. ولكن لو إن العقل أصبح ثابتا في الخشوع ومنتبها إلى ذاته وبمقاومته للفكر الشرير ودعوته للرب يسوع ليطرد الأفكار الشريرة في هجومها، فلن يحدث تلك الخطوات المتتابعة، لأن الشيطان هو فكر بلا جسد لا يستطيع أن يقود النفس بعيدا إلا بالفكر والتخيل. ولذلك يقول داود النبي باكرا أبيد جميع أشرار الأرض لأقطع من مدينة الرب كل فاعل الاسم. مزمور 1 من أول آية 101 آية 8. ويقول العظيم في الأنبياء موسى لا تقطع معهم ولا مع آلهتهم عهدا. خروج 23:32. يقول القديس فيلوساوس السينائي إن التذكار الحلو الذي لاسم الرب يسوع المسيح ممتزج بالانسحاق يستطيع دائما أن يسحق خيالات الأفكار وكل الاقتراحات الشريرة المتنوعة والكلمات والأحلام والخيالات والمظلمة، وباختصار كل مدمرات الشيطان التي يحاول بها أن يدمر أنفسنا. أما حين ننادي يسوع فإنه يحرق كل هذا، لأننا نجد أي خلاص إلا في يسوع المسيح. وهكذا فإن المخلص نفسه يؤكد ذلك بقوله لأنكم بدوني لا تقدرون أن تفعلوا شيئا. يوحنا 15:5. دعنا نحرس قلوبنا كل ساعة وكل لحظة من الأفكار التي تظلم مرآة النفس، بحيث لا يبقى سوى صورة يسوع المسيح ربنا المشرقة التي هو حكمة الآب وقوته. دعنا نطلب باستمرار ملكوت السماوات في القلب، وبالتأكيد سوف نجد البذرة في أنفسنا، ونجد أيضا الجوهرة والنبع وكل شيء صالح. وهذا هو سبب قول الرب يسوع إن ملكوت الله في داخلكم، لوقا 17:21. ومعنى ذلك هو إن الله يسكن في القلب، وإن اليقظة هي التي تطهر الضمير حتى يشرق. وحين يتطهر الضمير فإنه يطرد كل ظلمة منا، ومثل النور الذي يشرق فيبدد كل الظلام، هكذا اليقظة هي التي تطرد الظلم. والضمير أيضا يكشف لنا ما نكون قد نسيناه من قبل أو ما يكون ما زال مختبئا دون إدراك. في نفس الوقت فإن اليقظة تعلمنا الجهاد غير المنظور مع الأعداء الذين يثيرون العقل بحرب الأفكار، وتعلمنا أيضا كيف نلقي سهمنا ضد العدو، وكيف نملأ عقولنا بالأفكار الجيدة، وكيف نمنع سهام العدو من أن تجرح العقل بأن نجعلها تبعدنا حيث نطلب أن نحتمي في المسيح. وعندئذ نحصل على حماية النور لرغبتنا المنيرة في مكان الظلمة المغرقة. والذي قد اختبر هذا النور فإنه يفهم ما أتحدث عنه. إن رحاب لم يصبها أي أذى وهي تسكن بين الغرباء، بل إن إيمانها أعطاها نصيبا في ميراث الإسرائيليين. هكذا الخطية لن تؤذي الذين بالرجاء والإيمان ينتظرون الفادي الذي حينما يأتي إليهم فإنه يغير أفكار النفس ويجعلها إلهية سماوية وصالحة، ويعلم النفس الثراء التي بلا تشتت أو زيغان. لأن المؤمن الذي يكون قلبه في يد الرب يكون كنزه صالحا، لأنه يتوسل إلى الله دائما